ليش طلعنا من clan ATR او clan اترو؟ بداية، السلام عليكم، هلا والله بالشباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا هذا الموضوع ما حبيت انشره على التيك توك، بس لان هواي ناس رادوا يعرفون السبب شنو. قبل لا نحكي السبب، اترو ما يدري بال clan اتطشر او ما اتطشر، ما يدري بيه اساسا. يولد احنا 10 انطردنا من ال clan، تعرفون كل الزين، بحجة انه احنا ما نتفاعل بال clan. اخوان، سبب غير مقنع. انتم تعرفون كل الزين انه انا وفرانكو 24 ساعة بالسكرمات وبالبطولات مال اترو، حتى مزاحم اللي انطرد هم كذلك، بس طردوه ما اعرف، بس هاي حجة على مود يطردونه. المعلومة، اترو ما يدري بالموضوع كله. انتو خسرتوا ثلاثة يسوون clan كامل، واحد لازم السولو، واحد لازم ال squad، واحد لازم المستودع. يلا عادي، احنا clan وحدنا هم صح. للمعلومة، احنا رفعنا اسم ال clan، انا وحدي جايب.